الدراسات أثبتت إن الإنسان في حياته بيحتاج باستمرار لشيء إيجابي يقدر يوصل لعقولنا ويحرك تفكيرنا وبيكون مصدر إلهام لينا. وفي الغالب أكتر حاجة بتشدنا وبتأثر فينا وبنستمتع بيها هي قصة بطل بيقوم بإنقاذ عيلته أو شعبه، أو قصص بطولة أو نجاح أو انتصار على ظروف صعبة. قصتنا عن شاب استطاع إنه يحول حياته اللي بدأت بطفل فقير ضعيف جسمانيا اصطدم بالفشل والتعثر والرفض في محطات كتيرة من حياته، حتى وصل إنه يكون من أكبر المؤثرين على اقتصاد الصين، وأصبح في فترة من الفترات أغنى رجل في الصين وآسيا بالكامل. قصتنا عن جاك ما اللي واجه صعوبة كبيرة في بداية حياته للوصول إلى ما هو عليه الآن. ولد جاك ما في 15 أكتوبر سنة 1964 في مدينة هانغيتشو في جنوب شرق الصين. له أخ أكبر منه وأخت أصغر منه. تربى هو وأخته في وقت كانت فيه الصين الشيوعية معزولة بشكل كبير عن الغرب، ولم يكن عند عائلته المال الكثير عندما كانوا صغارا. في سنة 1972 زار الرئيس الأمريكي السابق ريتشارد نيكسون مدينة هانغيتشو، مما أدى لتحسين وضع السياحة في مدينته. فكر جاك ما في الاستفادة من هذه الفرصة، فكان يركب دراجته لمدة 40 دقيقة كل يوم ليذهب إلى أحد الفنادق السياحية ويقوم بعمل جولات مجانية للسياح كمرشد ودليل سياحي، مقابل أن يتعلم منهم اللغة الإنجليزية. التقى بفتاة أجنبية وهي ما منحته اسم جاك، لأنه كان من الصعب عليها نطق اسمه بالصينية، وارتبط بعد ذلك بهذا الاسم. لكن في أول حياة جاك ما تعرض للفشل والرفض في أغلب الأوقات. فشل مرتين في امتحانات المدرسة الابتدائية، ورسب 3 مرات في امتحانات المرحلة المتوسطة، وتقدم لجامعة هارفارد عشرات المرات لكنهم لم يقبلوه، ورفض في كل مرة، وفشل في الحصول على وظيفة في العديد من الأماكن. بعد 3 سنوات من التحاقه بالجامعة فشل في الحصول على وظيفة بعد أن تقدم لها 30 مرة. على لسانه يقول جاك ما: عندما جاء كنتاكي إلى الصين تقدم 24 شخص للحصول على وظيفة، تم قبول 23 شخص، وكنت الوحيد الذي تم رفضي. وفي وظيفة أخرى في قوة الشرطة تقدم 5، وكنت الوحيد الذي تم رفضي، وقيل لي: أنت لست جيدا. وفشل كذلك في أول مشروعين فكر فيهما. في سنة 1988 تخرج بدرجة البكالوريوس في اللغة الإنجليزية، واشتغل مدرس للغة الإنجليزية في إحدى الجامعات بأجر $12 في الشهر، واستمر في هذه الوظيفة لمدة 5 سنوات. في عام 1994 قرر أن ينشئ شركة ترجمة خاصة، وفي 1995 سافر إلى الولايات المتحدة الأمريكية كمترجم لأحد الشركات الصينية، وشاهد انتشار الإنترنت وأجهزة الكمبيوتر، وكانت في هذا الوقت نادرة جدا في الصين. عندما بدأ يدخل بعض الكلمات للبحث عنها على الكمبيوتر كانت تظهر له النتائج في بلاد كثيرة من العالم، ولا تظهر الصين في أي نتيجة، ولذلك جاءته الفكرة. عندما عاد إلى الصين أطلق موقعا هو عبارة عن دليل للأعمال التجارية، أطلق عليه اسم الصفحات الصينية، التي أنشأت مواقع ويب للشركات الصينية، وكانت واحدة من أولى شركات الإنترنت في الصين. بعدها بدأ بتكوين شركته الجديدة للتجارة الإلكترونية باسم علي بابا، بعد أن أقنع 18 من أصدقائه بالانضمام للشركة والاستثمار فيها، وقال: سنحقق ذلك لأننا شباب ولا نستسلم أبدا. وبدأ العمل في شقة صغيرة في سرية تامة، وكان هذا في عام 1999. جمعوا 60,000 دولار أمريكي لإطلاق موقع علي بابا. يقول جاك أنه اختار هذا الاسم لأنه سهل وعالمي، وكان نشاط الشركة عبارة عن موقع سوق للتجارة بين الشركات. وعندما بدأت الشركة في العمل والإعلان رسميا استرعت انتباه بعض الشركات التي ترغب في الاستثمار في هذا المجال. استطاعت الشركة أن تجمع استثمارات 5 ملايين دولار من جولدمان ساكس، وهي مؤسسة خدمات مالية واستثمارية أمريكية، و20 مليون دولار من سوفت بانك، وهي شركة اتصالات يابانية تستثمر أيضا في شركات التكنولوجيا. كانت الأمور تسير بطريقة جيدة، وبدأت علي بابا في النمو بشكل سريع، إلى أن قررت شركة إي باي العالمية الأمريكية والمنتشرة في 130 دولة دخول السوق الصينية، وكان ذلك في عام 2003. وبالفعل استطاعت في وقت ما أن تستحوذ على 80% من السوق الصينية، وشعر جاك ما بالخطر الذي يهدد شركته. في 2003 جمع جاك ما مجموعة من أفضل الموظفين، وبدأوا بتكوين موقع جديد يسمى تاو باو، ومعناها بالعربية البحث عن الكنز، للتسويق والإعلانات الإلكترونية. لكن جاك ما شعر أن سياسة إي باي الخاصة بفرض رسوم على المستخدمين
تمثل نقطة ضعف لهم، فلم يجعل شركته تاوباو تتقاضى مثل هذه الرسوم، ولكنه حصل على أموال من الإعلان عبر الإنترنت وبيع خدمات إضافية للمستخدمين. عرض إيباي شراء الشركة من جاك ما، ولكنه رفض عرضهم، وبدلا من ذلك جمع الدعم من مؤسسة ياهو باستثمار $1,000,000,000. بحلول عام 2007 كان لدى تاو باو حصة سوقية بتبلغ 67% من السوق الصينية، وتنازلت إيباي عن ملكية غالبية عملياتها الصينية إلى شركة أخرى، وانسحبت من السوق الصينية، فكان هذا أكبر انتصار لشركات جاك ما. في أغسطس 2014 وفقا لمؤشر بلومبرج كان لدى جاك ما صافي ثروة تبلغ 21.8 مليار دولار أمريكي، مما يجعله أغنى رجل في الصين في هذا الوقت. وفي أكتوبر 2021 بصافي ثروة قدرها 42.3 مليار دولار يعد جاك ما رابع أغنى شخص في الصين حاليا. احتل جاك ما المرتبة 26 في قائمة فوربس للأثرياء العالمية لعام 2021 بثروة قدرها 48.4 مليار دولار أمريكي. في 2004 اختاره التلفزيون الرسمي الصيني ضمن أفضل 10 قادة في الصين، وتم اختياره كأفضل رجل أعمال من طرف مجلة بيزنس ويك. في 2005 اختير جاك ضمن قائمة تضم أفضل 25 رجل أعمال في آسيا. وفي 2009 اختارته مجلة تايم ضمن قائمة أكثر 100 شخصية تأثيرا في العالم. وفي 2014 قامت مجلة فوربس العالمية باختياره في المركز الثالث كأكثر شخص تأثيرا في العالم. وفي 2015 نال جائزة أفضل رجل أعمال. في 2017 جاء جاك في المرتبة الثانية في قائمة أعظم 50 قائدا في العالم، وكتب بذلك اسمه في قائمة الأشخاص الأكثر نجاحا في العالم رغم إخفاقه المتكرر في بداية حياته. يقول جاك ما: اسبق أنت الأشياء، تحرك نحوها، لا تنتظر أن تكون الأمور جاهزة، فعندما يكون كل شيء جاهز لن تكون هناك فرص من الأساس. فشلت كثيرا لكني لم أستسلم على الإطلاق. دائما مرحبا بكم ودمتم بخير.